أعنونها إلى سلطاننا قابوس من أبناك، رسالة من وطن يوقف له التاريخ ويجله، مشاعرنا تنادي يا حكيم الأرض خلف خطاك على دربك تحت أمرك نعقد الحبل ونحله، نحبك والمحبة ما يشك بصدقها شكاك، تلاقيها بقلب الطفل قبل الشيب يوصله، يقول الطفل أول من ولد يا سيدي نفداك، لذلك لا تعجب لا وقف معك الوطن كله. يعرف الشايب، خلوها بدون تصفيق، يعرف الشايب اللي يوم توك في المهد سماك، قبس تسطع على العالم ونور الشمس تحتله، فمن ينساك دام أقوالك أفعالك، فمن ينساك سوى اللي جاحد فضلك أو اللي عايل الملة، أناظر صورتك وأقول يا سبحان من سواك، كثير الصعب لكن في عيونك صار يا قلة، نحن شعبك عصاك اللي يشيب الوقت ما تعصاك، ولو قلة ففي غزوة بدر قد فازوا القلة، أحاول ألتفت لأعداك لكن وينهم أعداك، إذا لقيت حرف العز مالي بحرف العلة، حسودك نظرته لهني وأنت نظرتك لهناك، ولا يلام لأنه شاف حلم صعب يوصله، وقراراتك كتب تحتاج للتحليل والإدراك، كأن الأرض لغز لا يحل وحكمتك حله، نحن شعب إذا ناديت تلقانا على يمناك، ولانا ما تغير والولا للدار بعد الله، نشق الأرض ونطوف السحاب ونلطم الأفلاك، صفوف وافية ما فرقوها الأصل والملة، حلفنا ما نخون وحن من السبعين نشرب ماك وفينا، حلفنا ما نخون وحن من السبعين نشرب ماك وفينا، والوفا فينا ومنبع صبه ندله، ومن يحاول يفرق قلت له غني على ليلاك، ترى هذا الوطن مثل الجسد وعظامه تشله. سؤال صح لسانك.